السلام عليكم تلاميذ وتلميذات السنة الثالثة إعدادي، مرحبا بكم. ليكزيرسيس ديال اليوم كيتعلق بلي فونكسيون لينيير، اكزيرسيس نيميرو 2. هذا تصحيح ديال الامتحان الجهوي لجهة مراكش اسفي. درنا في الفيديو السابق ليكزيرسيس نيميرو 1، دابا غادي نديرو ليكزيرسيس نيميرو 2. إذا حاولوا تبارطاجيو الفيديو مع الأصدقاء ديالكم، يكون تفاعل باش إن شاء الله نكمل معكم حتى لآخر السنة بتصحيح جميع الامتحانات إن شاء الله. الأغلبية ديال الامتحانات ديال 2020 2021 2022 لجميع الجهات إن شاء الله. إذا نبدأ على بركة الله. L'exercice numéro 2, on considère la fonction linéaire f telle que f de 4 est égal à 12. L'image de 4 égale à 12. Donc, question, vérifie que f de x est égal à 3x. Question B, calculer f de 5. Question C, déterminer le nombre dans l'image par la fonction f est moins 9. Question 2, on considère la fonction affine g telle que f de 0 est égal à 1 et g de 1 est égal à 3. Vérifie que le coefficient de g est égal à 2, puis trouver l'expression de g de x. Question 3, représenter graphiquement la fonction f dans un repère orthonormé en IG. Bien. Donc, on va dire un petit rappel. Question A. On a f fonction linéaire telle que f de 4 est égal à 12. أول حاجة خصنا نعرف كيفاش كتكتب la formule de la fonction linéaire. On sait que la fonction linéaire s'écrit sous la forme de f de x égale à ax. D'accord. Donc A est le coefficient. D'accord. Donc A, c'est le coefficient de la fonction f. Donc, on a les données f de 4 est égal à 12. Donc, je connais il y a 4. Il y a x. Donc, 4, il y a x. D'accord. On a f de x. On a f de y. F de x. Donc, c'est la formule. C'est la formule de la fonction linéaire. Donc, je vais remplacer x. On va remplacer x par 4. D'accord. On va remplacer. Puis, on va x, on va 4. D'accord. Alors, f de 4 égale a fois 4. A multiplié par 4. D'accord. دابا انا الا لقيت دابا خصني نقلب على لو كوفيسيون شحال كيساوي. الا لقيت لو كوفيسيون شحال كيساوي اذا صافي راني لقيت l'expression de la fonction f. Bien. Alors f de 4 شحال كتساوي f de 4؟ f de 4 كتساوي كامله هذه هي f de 4 هي هذه كتساوي 12. دونك باش غادي نغومبلاسي f de 4 غادي نغومبلاسيها ب 12. C'est-à-dire 12 égale à 4 fois 4. Donc, chaque fois que A, équation A égale à 12 divisé par 4. D'accord. Ou là, quand on les deux membres par 4. Donc, on a A fois 4. On a A chaque fois donc on a على 4. حتى 12 غادي نقسمها على 4. D'accord. On a simplifié 4 مع 4. شحال تبقى لي A. Donc A égale 12 divisé par 4. شحال كتساوي 3. D'accord. تالي دو. Donc f de x, f de x كما هي f de x égale. Donc la valeur de a, شحال لقيت la valeur de a هي 3. غادي نجيب بلاص a ونعطيها 3. هي 3x. Donc شنو قالوا لي في l'exercice؟ قالوا لي vérifie que f de x est égal à 3x. شحال لقيناها؟ صافي. Donc هي f de x est égal à 3x. Question B, calculer f de 5. Puis maintenant, calculer ou bien déterminer l'image de 5. في الامتحان ممكن يقول لك calculer directement f de 5 ولا يقول لك déterminer l'image de 5. Puis maintenant, il y a ce calculer f de 5. Ça va. Nous devons une question. Donc, باش نحسب f de 5 ضروري خصني نستعين l'expression de la fonction. Donc, السؤال الأول عنده علاقة مع السؤال الثاني. Donc, A, B. D'accord. Donc, باش نحسب l'image de 5 غادي نقول on a f de x égale 3x. دونك الطريقه اللي غادي نحاولوا الطريقه اللي غادي نكتب بها التمارين هي اللي غادي تبقاو تكتبوا بها في الامتحانات. صافي مزيان. دونك لا ريداكسيون راه مهمه بزاف. دونك اون اف دو اكس ديال 3 اكس. دونك واش غادي نغومبلاسي اكس ب 5 لان عندنا اف دو 5. دونك 5 راه هي اكس فوق ما تلقاو اكس عطيوها 5. صافي مزيان. دونك اون اف دو اكس ديال 5. الوغ اف دو 5 égale 3. هي 3 multiplié par 5. 3 multiplié par 5. Donc, f de 5 égale à 15. Donc, f de 5 est égal à 15. Nous avons une question 2. Pardon, question C. Déterminer le nombre dans l'image par la fonction f est moins 9. Donc, et moins 9. D'abord, la question C, c'est la question B.
صافي. دونك هنايا فاش يقول لك كالكولي اف دو 5 دونك كتلقى واحد لو نومبر. شنو هو داك لو نومبر اللي حسبنا دابا نورمالمون فاش لقينا هنايا 15؟ دونك هاد 15 فين كاين؟ كاين فلاكس دو ديزوردوني. صافي. دونك 5 فين كاينه؟ كاينه فلاكس دي زابسيس. هنايا كتلقى ليماج ديالها فلاكس ديزوردوني. دابا العكس، دابا عطاك هنايا موان 9. دونك موان 9 شكون هو موان 9؟ بحال اللي عطاك 15. دونك راه موان 9 خصك تلقى الاكس. صافي. دونك دابا عطاونا موان 9 خصنا نلقاو الاكس. العكس. دونك هنايا هو لونتيسيدون. فاش يقول لك ديتيرميني لونتيسيدون، دابا هنايا قال لك ديتيرميني لو نومبر دون ليماج بار لا فونكسيون اف. ممكن تبدل الصيغه ديال الكيسيون، يقول لك ديتيرميني لونتيسيدون دو موان 9، ولا يقول لك ديتيرميني لو نومبر كي بور ايماج. صافي. دونك عقلوا على هاد الثلاثه، ديتيرميني لو نومبر دون ليماج بار لا فونكسيون اف اي موان 9، ولا يقول لك ديتيرميني لونتيسيدون دو موان 9، ولا يقول لك ديتيرميني لو نومبر كي بور ايماج موان 9. كي بور ايماج موان 9. صافي. دونك هو العكس. دونك هو لونتيسيدون. دونك نورمالمون غادي نبداو. عندنا كيسيون سي. كيسيون سي تبان معايا مزيان. Donc, on a la fonction, donc on a la fonction f égale 3x. دابا خصني نقلب على لا فالور دو اكس شحال. دونك هاد النوع ديال لي كيسيون كيتحطوا في الامتحانات. دونك انا خصني نقلب على لا فالور دو اكس. دونك هما شنو عطاونا موان 9. دونك هاد موان 9 هادي باش غادي نغومبلاسيها ب اف دو اكس. دونك هاد اف دو اكس كامله هادي كامله غادي نغومبلاسيها باش غادي نغومبلاسيها بموان 9، لان هي اف دو اكس كتساوي موان 9 ايكال 3x. وهنايا ايكواسيون عاديه دو بروميي دوغري. خصني نقلب على لا فالور دو اكس. دونك في هذه الحاله غادي نقسم على 3. لان علاش؟ لان عندي اكس ملتيبلي بار 3. انا بغيت نحيد 3 باش تبقى اكس شحال كتساوي. دونك غادي نقسم على 3، والدوزيامون حتى هو غادي نقسم على 3. غنسامبليفي 3 مع 3 تبقى لي اكس. دونك اكس ايكال موان 9 ديفيزي بار 3 اللي هي موان 3. داكوغ. وبالتالي غادي نكتب لا فراز. Donc le nombre qui a pour image moins 9 par la fonction f et moins 3. Autrement dit, f de moins 3 égale à moins 9. D'accord? Bien. On passe maintenant à la question numéro 2. Dans la fonction, on considère la fonction affine g telle que g de 0 égale à 1 et g de 1 est égal à 3. Question, vérifie que le coefficient de g est égal à 2. Puis, trouver l'expression de g de x. Donc, في هذه الحالة خصنا نحددو le coefficient. كما حددت هنايا le coefficient de la fonction linéaire اللي لقيناها هي 3. حتى هنايا غادي نحدد le coefficient. D'accord? وبالتالي نعطي لا فونكسيون، دونك ليكسبرسيون جينيرال دو لا فونكسيون جي دو اكس. اول حاجه غادي ندير واحد بتيت رابيل باش نعرفوا كيفاش كتكتب لا فونكسيون افين. داكوغ. دونك هنايا عندنا g de 0 est égal à 1, maintenant g de 1 est égal à 3. Donc en général, donc on sait que la fonction affine s'écrit sous la forme, on sait que la fonction affine s'écrit sous la forme de g de x. حسب ماشي بالضروره تكون جي اف، على حسب جي ولا اف بحال يعني ماشي جي خاصها بافين و اف خاصها بلينيير، على حسب شنو ممكن يعطيو. دونك جي دو اكس ايكال ا اكس بلس b. D'accord. Donc a هو le coefficient و b هو l'ordonnée à l'origine. صافي l'ordonnée à l'origine. مزيان. دونك هنا خصني نحدد لو كوفيسيون ا. داكوغ. عقلوا على هاد لا فورمول. دونك ديما الا بغيت نحدد لو كوفيسيون ا خصني نحفظ هاد لا فورمول. دونك هنا عطاونا جي دو 0 1 وعطاونا جي دو 1 3. دونك كندير جي دو 0 موان جي دو 1 ولا جي دو 1 موان جي دو 0 بحال خصني نحترم الوردر. دونك غادي نكتب جي دو 0 moins g de 1 divisé 0 moins 1. نحترم الوردر. بديت بجي 0 تحتها غادي نحط 0 وهنا غادي نحط 1. صافي. دونك g de 0 moins g de 1 divisé par 0 moins 1 ولا نبدا بجي دو 1 moins g de 0 وتحت نكتب 1 moins 0. صافي. نحترموا الترتيب. صافي. دونك شحال كتساوي في هذه الحاله؟ دونك باش غادي نغومباسي جي دو 0 شحال كتساوي؟ جي دو 0 كتساوي 1. صافي. دونك غادي نجيو لهنايا غادي نلقاو جي دو 0 كامله كتساوي 1. غادي نحط 1 moins جي دو 1. جي دو 1 كتساوي 3 وهنايا 0 moins 1 كتبقى moins 1. داكوغ. ايكال 1 moins 3 شحال كتساوي؟ 1 moins 3 كتساوي moins 2 divisé par moins 1. اذا moins 2 divisé par moins 1 خصها تلبس بموا مع الموا كتبقى ليا 2 sur 1 اللي هي 2. صافي. دونك ا est égal à 2. هادشي طلبوا لي من النهايه الكوفيسيون دو جي est égal à 2.
puis trouver l'expression de la fonction g de x. Donc هاد لي كيسيون كيتحطوا وانا متاكد غادي يقدروا يتحطوا هاد العام ديما كل سنه كيتحطوا بحال هاد التمارين. اذا دابا غادي نحط l'expression donc l'expression donc g de x donc voilà bien alors g de x égale بلاصه a غادي نغومبلاسيها بلا فالور ديالها 2 x plus b ها هي plus b. دابا خصني نلقى b. دابا راه مازال ما كملتش مازال ما عرفتش لا فورمول جينيرال ou bien l'expression de la fonction g مازال خصني نحدد b عاد يعني نكتبها بكتابه صحيحه. دونك هنايا الا بغيت تلقى l'expression b غادي خصني نغومبلاسي x بلا فالور. دونك اما غادي نستعمل g de 0 تيغال 1 اما غادي نستعمل 0 فما نلقى x نعطيه 0 ولا نستعمل g de 1 لان كنقولوا بجوج كنقولوا g de x دونك راه 0 و 1 راه هما لي فالور دو x صافي هما لي زابسيس. دونك باش غادي نغومبلاسي x نختار اللي بغيت نقول نختار مثلا g de 0 تيغال 1 نقولوا on a g de 0 égale à 1 alors donc فما نلقى ال x نعطيها 0 donc x و x غادي نغومبلاسيهم ب 0 يعني g de 0 égale 2 multiplié par 0 plus b équation هاديه. اذا g de 0 شنو كتساوي؟ ها هي g de 0 كتساوي 1. اذا g de 0 كامله غادي نغومبلاسيها بلا فالور ديالها هي 1 دونك g de 0 كتساوي 1 égale 2 fois 0 اللي هو 0 كتبقى ليا b دونك 2 fois 0 0 plus b دونك 0 plus b هي b دونك b هي فوالا 1 دونك باش غادي نغومبلاسي b ب 1 صافي. بالتالي d'où g de x égale 2 de x plus 1. Donc هذه هي l'expression de la fonction g. D'accord? Bien. Question 3. Représenter graphiquement la fonction f dans un repère orthonormé en ig. Même orthonormé, ça veut dire l'unité OI égale à OJ. هذا هو المعنى ديال orthonormé. بمعنى la distance OI égale à OJ. بمعنى هنايا عندنا repère orthonormé orthogonal. عندنا هنايا l'origine O. بمعنى أن OI كتساوي OJ. هذا هو المعنى ديال orthonormé. OI égale à OJ. D'accord? Donc la fonction linéaire, donc la représentation, c'est une droite toujours passant par l'origine O. Donc la fonction linéaire ديما المستقيم كيمر من الاصل ديال المعلم. دونك باش نرسم مستقيم خصنا جوج ديال النقط. انا عندي نقطه لوريجين عندي صافي دونك غادي دوز من الاصل خصني نقطه اخرى صافي. دونك هنا اللي بغيت غادي نغومبلاسي هنايا اف دو 1 دونك غادي نغومبلاسي اف دو 1 ونلقى ليماج ديالها. دونك شحال هي اف دو 1 هي ايكال 3 فوا 1 دونك اف دو 1 ايكال 3 ملتيبلي بار 1 اللي هي 3. دونك هذه راها بوين نسميوها بوين ا. شكون هو لابسيس؟ l'abscisse هو 1 دونك هو x دونك ديما كنكتبو x y دونك هذا لاكس x وهذا لاكس y داكوغ لاكس دي زوردوني لاكس دي زابسيس. دونك هنايا 1 وهنايا 3 دونك هذه هي 3 دونك هي f de 1 1 f de 1 1 f de 1 شحال هي f de 1 هي 3 دونك غادي ناخذ لابسيس 1 ولوردوني 3 دونك تقريبا غادي تجيني هنا تقريبا خصو يكون بيربونديكولير دونك هي هذه تقريبا هادي لو بوين سميوه بوين ا. دونك هاد لو بوين ا غادي دوز من الاصل المعلوم دونك هي هادي دونك هادي هي سي دو اف كنسميوها سي دو اف. هادي لا ريبريزونطاسيون غرافيك دو لا فونكسيون اف. اذا كنتمنى لكم التوفيق وتكونوا فهمتوا مزيان. اللي ما فهم شي حاجه يخلي لي ميساج في الكومونتير وحاولوا تبارطاجيو لي فيديو مع الاصدقاء ديالكم باش يكون تفاعل. وان شاء الله الفيديو القادم ان شاء الله بالتوفيق.